في بالك اللي تيك توك ماكلك 2 ولا 3 جيجا من ال mémoire تاع تليفونك وانت ما في بالكش، وذاك اللي يخلي تليفونك ديما معبي وتحسه ساعات رزين. تبعني خويا كيفاش نحي ال cache هذا ويرجع تليفونك خفيف وجوك حفلات. قبل هذا نخلتينا على الشاشة، احتفظ بالفيديو خاطرك باش تسحقوا الفيديو هذايا و let's go. انت تو في profil ك تكليك على ثلاثة شلوط فوقانين، تمشي خويا لل paramètres et confidentialité. يجي خويا خلينا نشوف الساعة تيك توك شنو هو ماكل من ال mémoire تاع تليفوني. OK، تمشي applications، تمشي paramètres، بعد تمشي applications تكليك عليه، تمشي toutes les applications، بعد تلوج على حاجة اسمها تيك توك. OK، تيك توك تيك توك تيك توك، voilà تيك توك هاو تفرج، ماكل 2 جيجا ونص يا ابو قلب، وقت اللي هي l'application هذول اللي فيها 200 ميجا وشنو. OK، كيفاش تليبيري l'espace هذاك وترتاح منه؟ تمشي خويا، رجعنا لل confidentialité، تابط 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 خويا، ثم هنا libérer de l'espace، تكليك عليها وشوف التيك توك نتاعك شنو هو ماكلك من تليفونك يا معلم. نفس ال mémoire اللي كنا نشوفه فيها في ال paramètres ريتها. OK، تمشي خويا هنا هذه اعمل لها effacer، هذه ما تسحق منها حتى شيء، juste تاكل في ال mémoire وبرا خويا نحي ال données اللي مخبي انا en cache وجوك باهي خويا، يرجع تليفونك خفيف وترجع عندك ال mémoire في تليفونك. كان اول مرة تشوفني اضغط على علامة الزائد هيك من هنا، احتفظ بالفيديو خاطرك باش ترجع لي في كل مرة من profil ك، وابعث لاصحابك خويا يمكن ثم شكون ما يعرفوش المعلومات هذه ويعانيوا زاد من نقص في ال mémoire في تليفوناتهم وكذا وديما رزين واحد. السلام عليكم.